أنا والمطر. على نافذتي سمعت نقر المطر يهمسني مولاتي، حان وقت السهر. انزعي عنك ملابس الضجر، الشوق يناديك والريح تصارع الشجر. وذاك الشارع المعطر من الوحدة سئم وانتحر. شيء يحتلني يستدعي من الأعماق جنون البشر. كل شيء حولي يستطعم العشق، يتلذذ بالسهر. الليل يقبل القمر، الريح يغازل الشجر، والشمس تصادق السحر. وأنا أبحث خلف الأثر عن رجل سرقه مني القدر. ويحا لذاك النقر اللعين الذي ذكرني بشفتيك لحظة الحنين. مزق جروحا كادت تخيطها السنين. وقفت بجوار نافذتي وقفة المساكين، أحسدها لأن المطر أوفى من المحبين. اقتربت وفي عيني نظرة الحاسدين، فالمطر يحبها حبا لم يعرفه المغرمون. يحبها حبا إلهيا ربانيا لم تكتبه الدواوين. يحاورها بنعومة الياسمين، ينساب عليها بهمس الخاشعين. حبيبي طفلتك باتت ملامح باكية، تجوب الأزقة الشاتية، تلبس كل شيء لكنها عارية. تبحث بين السفن الراسية عن رجل له عيون عاتية، يسرق العمر بقبلة دافية، يبحر بي إلى جزيرة مائية. حبيبي لما تركتني أركض خلف الأمطار؟ لم لم نكمل دربنا والمشوار؟ فيه جنون، عشق، طرب وأشعار. نقراتك على جسدي تحمل شيئا من الأسرار، كتلك التي تحملها رائحة الأزهار، أو تلك التي يحملها الحب حين ينهار. أجمل ما فيها أنها ستبقى على جسدي نورا ونار، أمواجا في ليلة عشق تحطمت في وجه الأحجار. سأذكرها إن رأيتك تمزق النص وتستبدل الأدوار. وأدفنها إن احتج الجمهور
وصفقت الأقدار.